هذا المعلم ان يكون رسولا. يلا كمل كمل. خلينا نسولف بصورة عامة هسه، بعدين اذا اكو اسئلة واستفسارات نجاوب عليها. شباب، بالنسبة اموت عليك والحسين. توفيق ان شاء الله، توفيق حبيبي. حتى الاختيار اللي اختارك. استاذ هاشم اعتمد على المراجعة مالتك. هو كله معتمد عليه هو استاذ هشام. اقوى مدرس بالعالم. احنا مو على المنبر، ما عندنا مشكلة، مو منبر، بس مو على تسوي محاضرة. هذا ابنه، هذا يا هو منهم استاذ. لا لا، ما احنا عندنا، ما عندنا، ما عندنا. قاعد يا ولد قاعد. يلا عيني شباب، بعد بالنسبة لمادة الكيمياء، كلنا نعرف انه هي 40 درجه على الشرقيات و60 درجه على اليمن، على المسار. اول حركة انه استاذ شرحيات الكيمياء صعبة، وخصوصا الفصل السادس. شباب، الشرحيات لا تلتزم بالنص، لا تلتزم انت اليوم النص لازم اني هذا تعريف او تعليل مكتوب لازم نصا اني اذكره، لا. حتى اذا تتابعون انتم الاجوبة النموذجيه ايش كاتبين؟ اي اجابه تفي بالغرض تكون صحيحه، يعني المهم تنطي الفكرة. يعني اليوم انا من تعريف الفلاني، التعليل، التعداد، مو اني التزم لازم بالنص مال الملزمه. وانتم لو تلاحظون شباب، نعم، لو تلاحظون انه اليوم حتى التعريف اللي متكرر اربع خمس مرات بالوزاري ما راح تشوفونه نفس النص، بس الفكرة نفسها. لذلك لا تلتزم بالنص 100%، اهم شيء شنو هو؟ اهم شيء الفكرة. هاي بالنسبة للشرحيات. شباب، المسائل.